خوتي المغاربه، السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو اليوم جينا نهضروا على مسكين، على القضية اللي البارح هزوها بزاف ديال الصفحات الفيسبوكيه ديال نور الدين الشينوي. الحقيقة مبهمة الاخوان لحدود الساعه. حنا اللي كنعرفوا بان نور الدين الشينوي كيقولوا بانه بدا يتعرض للسحر، كلا التوكال، ولكن خرجوا شي ناس اخرين بمقاطع فيديو كيقولوا بان نور الدين الشينوي كيستعمل بوفا. بوفا هي اللي ادات صحته، هي اللي وصلته ما وصل ليه دابا. حنا غنقولوا الاخوان، نحن نعلم بالامور ما بظاهرها، اما ما بسرائرها فيعلمها الله عز وجل. ما غاديش نعرفوا، ما غاديش نحكموا بان بالفعل نور الدين الشينوي واش البوفا هي اللي ادات به لديك الحاله، ولا بالفعل السيد معرض للسحر ومعرض للتوكال. السحر كاين والتوكال كاين، وهذه حقيقة لا غبار عليها، كيستعملوها المشعوذين والدجاله. وهنا من هذا الجانب خصو يدخل القانون وخصو يدخلوا الجهات المعنيه، حيت ولينا كنشوفوا الدجال والمشعوذين منتشرين واحد انتشار واسع، ولا سيما على تطبيق التيك توك، كيدخلوا لهم الالاف ديال المشاهدات والالاف ديال الناس كيتبعوهم باش يضروا انسان اخر. والقانون الجنائي هنا عندنا راه فيه فصل واضح بخصوص المعاقبة ديال الناس اللي كيمارسوا الشعوذة وطقوس الشعوذه. علاش هاد الناس ما كيتعاقبوش؟ سبحان الله. هنا غادي نعاودوا نفس الكره ونطرحوا نفس السؤال اللي طرحناه على هيام ستار: علاش ما تعاقبتش وعلاش ما تحاسبتش، مع العلم انها ارتكبت فعل جرمي؟ هذا موضوع اخر الاخوان. انا طاح في يدي واحد الفيديو وما بغيتش ننشرو، اقسم بالله حيدتو، ما بغيتش ننشرو. مسكين ديال نور الدين الشينوي في واحد الحالة كيشرب، الله يعفو عليه، كيشرب، الله يعفو عليه. انا ما غنبغيش نطلع ال tendance على ظهرو، ولا غنبغي نكون انا هو السباق باش ندير واحد المقطع ولا شي حاجه. علاش؟ حيت هذيك انا كنعتبرها شخصيا حياته شخصيه، لا دخل لي فيها. هذيك حياته شخصيه. الانسان اللي صورو في هذيك الوضعية هو العالم به الله شنو داه لهذاك القنت، العالم به الله واش شد عليه المرض، واش ضاقت به الدنيا، واش الهم، واش ما عرفش علاش. المهم هذاك الفيديو انا ما غاديش ننشرو، ما عمركم ما غادي نشوفوا نشرته انايا. هو داك السيد هضرت معاك، قلت خويا الله يجازيك بخير، بلا ما تحطم شي انسان وتضر به وفي اخر المطاف انت ما غتستافد والو. هذيك حياته الشخصيه، وقلت له ودي تقدر حتى تكون درتي شي حاجة اكثر منه وخطر منه، ولكن ما تبغيش شي واحد يشوهك ولا بغى يفضحك. donc خلي داك الامور بحال هكاك، كان كيشرب ما كانش كيشرب، خلي حياته الشخصية هذيك، حنا ما عندناش دخل فيها. حنا الانسان عنده concept مسكين هذا نور الدين الشينوي، واخا اختلفت معاه في بزاف ديال الحوايج، اختلفت معاه بزاف ديال الحوايج واتفقت معاه في بعض الحوايج، ولكن كيبقى هذاك انسان. من الجانب الانساني ما نبغيش شي واحد يضر، ما نبغيش شي واحد يتاذى. عنده concept، كيدير des vidéos مع راسو، كيناقش، كيهضر على مواضيع من الواقع المعاش اليومي. ها هو مسخر، ها هو tricien، ها هو mécanicien، ها هو ها هو ها هو, هو. يقدر يدخل قلوب المغاربه، عنده شعبيه، ماشي ما عندوش شعبيه. ولكن اش غنقول لكم الاخوان، الانسان يعرف راسو مع من يعاشر، مع من يريح، اشنو ياكل، اشنو يشرب. راه كاين الحسد، راه كاين العين، كاين بزاف ديال الحوايج، كاين بزاف ديال الحوايج. راه كاين بنادم ما يحملكش غير حيت انت ضاحك، راه كاين بنادم ما يحملكش غير انت حيت لابس مزيان، راه كاين بنادم ما يحملكش غير انت هاني مع الاسرة ديالك. راه سبحان الله، راه النفس الامارة بالسوء واللي عاد عباد الله، راه لا اله الا الله، لا اله الا الله. راه الله عز وجل كيخافوا منه وعصاوه، عساك البشر غادي يخافوا منه. وسبحان الله التوكال اللي كيديروا هاد المشعوذين وهاد السحاره، الاطباء ما كيكتشفوش. سمحوا لي الاخوان، الاطباء ما كيديتيكتيوش هذاك المرض، كيقول لك بان السيد راه طبيعي normal، ولكن السيد كيتكال وصحته كتضعف. سبحان الله الخبث ديالك السم اللي كيعطيو العباد الله كيدير، سبحان الله والله العظيم. وما عجبتنيش قضية اخرى ثانية الاخوان المغاربه، ناس مشاو زاروا الشين ويتصوروا معاه، ماشي مشكل، انسان مريض مشاو خدا معاه صوره تذكارية يلوحوها في الصفحات ديالهم ولا في les pages ديالهم فيسبوك، ماشي مشكل. اما شي وحدين بانوا ولاو دايرين القضية ديالو concept، تا هو كيجيو عنده ويدخلوا للسبيطار، خويا قطع الله يدير الخير معنا نور الدين الشينوي، وحنا حاليا معاه بالمصحه وبجهه الله جينا باش نشوفوه، قول اخويا نور الدين وهادي وحنايا وغنديروا وغنفعلوا وغنتركوا، ولاو كيسجلوا des vidéos عنده تمايا. شنو باغي انت؟ زعما حنا راه جينا عنده دابا اللي رشقات لي دابا يا ما عرفت ما عندوش تفاعل ولا ما عرفت شنو هو، غيجي عند نور الدين الشينوي غيسجل معاه فيديو وغيلوحو في القناة ديالو. عيب اصاحبي، سير تصور معاه دعيد ماشي مشكل. كيفاش ديروا concept انسان مريض تما العالم بها الله تبارك تهلل ليه حدا راسو، وا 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 وا. ما plan ما والو هذاك اصاحبي، ما plan ما والو، وبنادم يعرف شنو كاين. شي الياس المالكي كذلك، ومثال الياس المالكي واخا كنختلف معاه في بزاف ديال الامور، ولكن كيعجبني في شي نقاط. من بين هاد النقاط هادو هو كيوقف مع الناس الدراوش والناس المستضعفين، بحال داك السيد وقف مع جمع ديال العملية ديال ولدو ولا ما نعرف. دابا نور الدين الشينوي جمع ليه 11 مليون ونص. كيعجبني هاد البلانات اللي كيدير هنايا الياس، معليش والله العظيم مزيان الانسان يستغل الشهرة ديالو بشي حاجة مفيدة تنفع الناس وتنفع المجتمع. كيعجبوني هاد البلانات الاخوان هاد. نتمناو ان شاء الله الرحمن الرحيم الاخوان، نتمناو نور الدين الشينوي يداوى ويوقف على رجليه ان شاء الله، ويرجع كما كان، ويرجع كما كان. ويلا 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 كنغروا الشيطان. سمعتوني الانسان، حنا كنا خطاؤون وخير الخطاؤون خير التواب والخطاؤون. فالانسان كيغلط كيخطا ماشي مشكل، الانسان كيدير الزلات كيدير المعاصي، ولكن شنو كيبقى؟ كيبقى الرجوع الى الله عز وجل، كيبقى الرجوع الى الله. دوك الناس المشعوذين ودوك الناس اللي كيأذيو الناس راه قاطعين رحمتهم من عند الله، قاطعين الرحمة ديالهم. هذوك الناس، دوك الناس راه ما عندهم فين ينعسوا، اللي كيأذيو ولاد البلاد وكيأذيوهم بهاد المسائل هادو. حشومه، عيب. بنادم راه كيبقى فكرة بشر، هذاك تعذبوا غتشوفوا غادي وكيدبال، غادي وكينقص في صحته، غادي شنو بغيتي عنده؟ شنو بغيتي عنده؟ مال بنادم مريض في راسو، مالو؟ حسيت يدير بحالو، ما عزيزش عليك ما تفرجش فيه، ما كتحملوش دير ليه désabonner وما يبقاش يطلع لك. هاك هو صاير تشد بنادم دير مع ديك الحالة، علاش؟ شنو الاستفادة؟ شنو دابا دوك الناس دابا اللي داروا نور الدين الشينوي هادشي، واش كتفرجوا في روسكم في les commentaires اش كيديروا لكم عباد الله ولا ما كتفرجوش؟ واش كتفرجوا الناس الدعاوي اللي كيصيفطوا لكم ولا ما كتفرجوش؟ صافي درتوا انجاز دابا حققتوه. نعلة الله وعليكم الى يوم يبعثون، وحق الرب نعلة الله وعليكم الى يوم يبعثون. ان شاء الله راه يغفر الذنوب جميعا، ولكن سيدي ربي باش غتجيب لي شي انسان انت ظالمو ولا هو ظالمك، راه والله ما سمح لك الا شافك سيدي ربي. الله راه يغفر لك الذنوب اللي كترتكب بينك وبينه. هذا تارك الصلاة، هذا شارب الخمر، هذا مشى القمار، هذا مشى دار، هذا مشى دار، يقدر يتجاوز الله ويغفرهم لك ويدخلك برحمته. ولكن باش تظلم انسان خوك انسان ولا سيما في صحته، الله الحق، الله راه الحكم الذي لا يظلم عنده احد. والشهود شكون هما؟ صحاب الشهود بني كلبون هما احنا البشر، الشهود هما الملائكة، لا يعصون لله امرا. داك الشيء اللي كاين يقولوه لك. صحاب راسك غتمشي تدخل رشوة ولا حاجة، كنعرف فلان لا غنعطي 4 مليون ولا 6 مليون. ديروا في بالكم راه الموت كاينه، ديروا في بالكم راه بانكم واحد النهار غادي تمشيو تلاقيو الله عز وجل. اتقوا الله في نفوسكم، والله يشافي نور الدين الشينوي، والله يشافي جميع مرضى المسلمين الاخوان. تحياتي، كان معكم الكاسكيطه، السلام عليكم ورحمة الله.